أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة ياسين مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس تجري والشمس تجري والشمس تجري لمستقر لها لمستقر لها لمستقر لها والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم عزيز العليم. ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. صدق الله العظيم.